السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinity Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة أخرى في لعبة CSGO يا شباب. لعبة ممتازة، لعبة من نوع ال shooting، فخلونا ما نطول كثير وندخل للعبة ونكسر ونخلينا جامد يا ولد. طبعا هذه اللعبة أنا جالس ألعبها في ال PC، وممكن انك انت تنزلها وتلعبها لأن اللعبة مجانية، ما ياخذ منك إلا القليل. Okay فلنبدأ. Okay طبعا انا ما فاهم ولا شيء من هذا اللعبة لغاية الآن، كل اللي احاول اسويه اني اتعلم، ولكن اللعبة ممتازة جدا جدا، highly recommended. Alright، هل ناخذ هذا راعي ال welding ولا الحرامي؟ Welding حرامي، ايوه يلا راح ناخذ هذا اليوم. Hello hello man، هذا طبعا من الاسلحة المفضلين بالنسبة لي. شوفوا حصلت واحد هنا. Okay انا راح اروح له، بصراحة سلاح جبار، يعني ما ادري وينهم والله. ايش بك؟ ايوه انا دخلت الحين في الله عليك. كسرت تكسير يا ولد والله، ضربة headshot. يعني لعبة ممتازة بس صعبة كثير يعني. شوفوا هنا عم تشوفهم وينهم. انا ما بدي والله شباب، هذه اللعبة قسما بالله قسما عظما ممتاز جدا جدا. هذا السلاح سلاح جبار. شوفوا هذا وين اكو هنا، اسمع صوت احد بيجيني. خليكم راكزين وياي. والله هذه الخريطة ممتازة على فكرة يا شباب، انصحكم بهذه الخريطة. ايوه راح يطلع من هنا، ايوه هنا، ايوه وين وينك؟ يلا اظني برا. ايوه يا ولد، شقهم شق حبيبي والله. شوف الحين اندس هنا مرة ثانية. ايوه حجاني يما يا لا تجي. ايوه اسمع صوت وين؟ ايوه تعال لي يا ابني، تعال، ما تخافش يا حبيبي، ما راح اعمل لك حاجة. شباب انصحكم انكم تركزوا في اللعب، لاني ما راح ارحمكم في هذه اللعبة. شوفوا ايوه جاي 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 جاي. وين؟ فين المعفن؟ فين المعفن؟ سامع صوتك يلا. انا نازل، انا عصبت يا شباب. Okay وين؟ ايوه تعال يا معفن. ما راح تجي؟ ما مشكلة، راح اجيلك. لا خلي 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 حبيبي. لا reload، والله سلاح جبار كان. تعال يا دقيقة. لعبي. الله اكبر، ال sniper ده. Okay نحن الشرطة، نحن فريق الشرطة. شوفوا بص حضرتك، ما عليك غير تتصل بينا على 012. ايوه انا انقتلت هنا، فراح اسلم surprise. فينهم؟ فينك يا معفن؟ هاتولي الكلب ده. هاتوا لي الكلب ده. Okay هنا ايه. Okay ليش؟ خاف مني ولا ايه؟ والله ايه واحد. لا يا معفن قربوع. انا ما كان عندي سلاح. كيف ما كان عندي سلاح؟ كان عندي سلاح بس السلاح ما غاوي. تو جبت سلاح غاوي. شباب انا اوعدكم اني راح اكون الاول في هذه اللعبة. راح اطلع الاول. اعلى score. اعلى score بمشيئة الله. شوفوا كيف. ايوه. لا! من السلاح ذا؟ علة. هذا. اثنين في وقت واحد. على بالك اتغاشمر ولا ايه؟ شباب ايش من هرجة دي؟ شوفوا كيف اسوي reload. Reload يا شباب reload. Okay. شوفوا كيف هذا المكان. عبالكم اني ما اعرف العب. ايوه شوفوا سمعت صوت واحد حقير. ايوه فينك يلا. شوف شباب هذه الخطة. نروح من ورا. ايوه نروح من وراهم. ودروني عنه. جاكم الجليدي. انا ملك الجلاد. Okay خف علينا. جلد كتابه. Okay كلهم يخافون مني. ليش وي حبيب شوفوا كيف شغل قتيلي 2-2. شوفوا الله عليك يا حبيب والديك. حبيب شغل نظيف يا سادة. شوفوا شعار ال Infinite Gaming. تابعوا هذا القناة. شوفوا انا كيف متصدر بنقطة 132 يا سادة. انا المتصدر. لا احد يستطيع على هزيمتي. شباب فين السكان؟ ايوه ليش يا قربوع؟ نظامك هيجي حبيبي. انا ما امزح okay؟ انا وقت الجد اكون جد، واحيانا اكون خالق، واحيانا عم. والله اني اقربعهم. شوفوا كيف. افجر. لا والله مات. Yes شباب 1 shot 2 kill man. Come on man. Okay sniper لعباتي. لا والله machine gun قسما بالله. شوفوا كيف انا ما بموت اليوم، قسم بالله ما اموت. وين؟ تعالوا لي معفنين. وين هذا؟ وين؟ خبرني بس، اعطيني ال location، ارسل لي على الواتس. فينك؟ عم اتقحم لك عشان اكون اسرع. ليش من الخلف يا حبيبي؟ تعالالي من الامام. يلعن ابو شكلك. Okay جايب لك sniper. ايوه شوفوا هذا. الله عليك. ايوه وين الضرب؟ وين؟ شباب ورا. انا health مالي. لا حرام عليك والله العظيم ضربت يعني كيف؟ Come on man. انا المتصدر بنقطة 239، ولكن لا يكفيني هذه النقاط، انني اتطمع. شفت واحد، شفت واحد شباب، الله عليك، شقت شق. لا من ورا، من ورا، هرب. موت. لا والله قتلته، الله عليك. جالك جالك يا معفن يا قربوع. okay خوفتني، الله يهديك، لا تطلع كذا، انني نعسان قليلا. شباب 273 score مالي، انا المتصدر، وأعدنكم ان هذه اللعبة راح تكون لعبه خرافية يا شباب. yes، انا المركز الاول، انا الفائز، انا ال winner. شوفوا اسمي، you are YouTube Infinity Gaming، 25 قتيل وانقتلت 11 مرة. يا سلام، ايش رايكم في اللعبة يا شباب؟ والله اني استاهل like، وانشر المقطع واضغط subscribe عشان يوصل لك مقاطع جديدة من لعبه CS:GO، اسمه لعبه كذا. فخلينا ننطلق. طبعا هذه كانت حلقتي لليوم، انهي حلقتي لليوم. اتمنى ان عجبك الفيديو، ولا تنسى الاشتراك وتضغط like اذا عجبك اللعبة، يعني عشان انزل لك جديد. okay، سلام.